السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو هذا. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غادي نشارك معكم زيت جوز الهند. صراحه كنستعملو لشعري مده دابا وعجبني وقلت علاش لي ما نشاركوش معاكم. بالنسبه لهذا الزيت هذا عنده بزاف ديال الفوائد. بالنسبه للناس اللي كيتساقط لهم شعرهم فهو زوين بزاف، كيمنع تساقط الشعر. بالنسبه للبنات اللي الشعر ديالهم متقصف يعني متضرر بالصباغه ولا بسشوار فهو زوين بزاف، كيصلح الزغبه وكتولي رطبه، كيقوي الشعر، الزغبه ديالك كتولي قويه وكيرطبو في نفس الوقت. كيقضي على القشره، بالنسبه للناس اللي فيهم القشره فهو زوين، كيحيد القشره، كيعطي واحد النعومه ولمعان للشعر زوين بزاف. الا جربتوه غادي تلاحظوا الفرق من الاستعمال الاول في الشعر ديالكم. تقدروا تستعملوه في الايام العاديه وتقدروا تستعملوه ملي تبغيو تغسلوا شعركم، يعني قبل ما تغسلي شعرك غديري واحد ساعتين وغادي تخليه في شعرك ومن بعد تغسليه. بالنسبه الى بغيتي ديروه في الايام العاديه يعني واخا ما تكونيش غادا تغسلي شعرك، كديريه في ريحه زوينه، كيبقى الريحه ديالو زوينه في الشعر وداغي كتمشي، ما كتبقاش ريحه مجهده. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كيجي على شكل كريم، ولكن غير كديريه في يدك كيسخن وكيذوب دغيا. والله الا زوين بالنسبه اللي شعرها ناشف، زوين وفيه ريحه زوينه، ماشي شي ريحه اللي خايبه. غير اللي ما كيبغيش ريحه الزيت تبقى ليه في شعره يقدر يديرو ملي يبغي يغسل، هو زوين كيغذي الشعر. وزيت الكوكرا معروف. ها انتم البنات، انا راه مده دابا وانا كنستعملوه، انتم كيف ما كتشوفوا معايا رانا غادا فيه ويستاهل تجربوه. ها انتم كيف ما كتشوفوا، نتمنى تجربوه وشكرا بزاف لكم.